قسطويا انتيك. هذا يشرب قهوة وما يخلصش. الله يا خي راكي هنا. مرا مقرونة تزيد تعيط وتزيد دير لنا مشكلة. انتيك. زهية زهية. توحشتك. توحشتك. واش راكي؟ هذه غيبة، عندنا شحال ما تلاقيناش. صح هذه مدة طويلة. بعدا انت ملي كويتو ما ريتو تخبيتي، انا حسبت لي خرجتي من الجزائر. لا لا راني هنا، راكي تعرفي الخدمة والدار وال bébé. ال bébé ما على بالكش ياك تزوجت، كلشي مبروك حنونه. بصح ماشي من حقك، ما عرضتيني ما خبرتيني. على خاطر فاتت ليه بالخف، كيف فقت لقيت روحي متزوجة. تقولي منام، شفتي كيف تصرا ساعات في المسلسلات هكذاك. معليش ربي يكمل ان شاء الله. بصح كنتي تقولي لي نجي نفرح معاك، حببت ولا بطلنا؟ انا نقولها لك صح صح، انا راهو غايضني الحال كي حستيني. وش بيك صالحه؟ انا نحوس حبيبتي من ال lycée، قلت لك زواجي جا من الزروب وتلهفت بزاف حباباتي اللي ما حضروش، غير اللي تلاقيتهم هكا صدفة. بصح انا وياك تلاقينا في ال théâtre نهار اللي جاز ال ballet تاع الهند. امنيني يا سالي، هذاك الوقت كان مازال ما بان والو، برحمة امها العزيزة. انا ما دخلتش في راسي كيفاش زاهيه حبيبتي تتزوج وانا ما نحضرش فرحه. وش بيك صالحه؟ حلفت لك برحمة امي. واش بقى؟ خلاص عندك 5 دقائق؟ عندي 10. هيا نشوفوا وين نقعدوا نحكي لك كل حاجة بالبا والتا. هاي هيا قعدي قعدي. اها هيا درك احكي يعني نسمع. واحد نهار stop، واش حتبدايها لك المحاجيه تاع كان يا مكان. قوليها وعاوديها، محاجيه تاع هاد الوقت، وقت السرعة. Cendrillon بال portable واللونجه بالميكرو. هيا زرعي برك وما تنساي والو. قلت لك واحد النهار كنت في الخدمة. واحد النهار كنت في الخدمة ما عندي ما ندير، كارهه حياتي. صونا التليفون، راني نشوف بلي ال numéro ما نعرفوش، راني نقول نهز ما نهزش نهز ما نهزش. غير الفت سمعت صوت راجل، غير قلت له الو قال لي غلط وطلب مني سمح وقطع. زاهيه اختي، ومن بعد كملي لي واش صار. نعم، واش نجيب لكم؟ جيب لي jus. ويماك؟ وشنو؟ يماها على راك تشوفي عجوزه نترعد وسنيه طايحين. لا لا راني غير نضحك معاكم برك. الضحك يجيب الضحكات. جيب لي قهوة ثقيلة كيفك وروح ودي السماطه تاعك معاك. هيا وانتي كملي. قلت لك زاد عاود عيط لي باه يقول لي la voix ديالك شابه وحنينه، قلت له فوت هذه قديمة، كوبيت عليه. قلت مع روحي هذا حبيت مسخر على روحي. زاد عاود عيط لي كوبيت له في وجهه. واحد 10 مرات هو يعيط وانا نكوبي، هو يعيط وانا نكوبي، حتى كرهني. قلت نرفد نسمع واش يسحق باه لي كيدين تهنى منه. اسمحي لي يا مادموزيل على مخي، المعلم وصانا باش نكونوا خفاف وظراف مع المشتريه. وانا حبيت نضحك معاكم قبيلة عميتها، كل ما نحب نكون خفيف وظريف نعميها. خلاص راك مسامح، بصح المرة الجاية ما تزيدش من عندك، وقبل ما تهدر دور لسانك 7 مرات. قلت لك كي هدرت معاه سبتو مربي ورزين مثقف، اتفقنا باه نتلاقاو. هذيك الصدمة يا صليحه كي شفتو، وش من الزين وش من الحطه، حتى قلت اوه هذا ما نستاهلوش. كي قعدنا نحكو وش يعرف يهدر، تقولي كتاب مفتوح. كي كنا مروحين تخيلي واش قال لي، قال لي انت هي المراة اللي كنت مستنيها ومتمنيها تكون شريكة حياتي. غريب طحت. ومن بعد؟ يومين من بعد جاب والديه باه يخطبوني. انت قبلتي تتزوجي به بلا ما تعرفيه مليح؟ في قاعدة وحده قريته وحفظته وعرفته. كاتبه يا الحنونه، ياك يقولوا كل خيط مكتوب على لباسو. هذا وقتنا شوية قفازه شوية مكتوب. مادام كانت عنده سكنه تزوجنا بلا حكاية صديره وصالديفات كيما قال mon mari. هذا فرحنا، الناس تفرح وتزهى وحنا نتفرجوا. تزوجنا في السترا غير فاميلتو فاميلتي كيما قال هو. هادوك الدراهم تاع العرس نفتحوا بهم باب اخر. وعنده الحق. ها سمحي لي حنونه، ماما غير يحوس عليا. ما تستاهلوش صح هذاك الزهر اللي عندها. ماماغي باه فايتتني انا خير منها في كلش. قلت لك شوية مكتوب وشوية قفازه، انا القفازه عندي، المكتوب اللي منايفني وعاطيني بالذهب. صليحة يا جميلة، سمحي لي والله ما شفتك. معليش، واش راكي؟ لاباس؟ فهمتك، راكي غايسة وفكرك راهو بعيد. عندك الحق، أني نخمم فاش قالت لي زاهية، درك باك كنت معاها. زاهية حبيبتنا تاع ال lycée، جابت لي واحد الحكاية ما نعرف صح ما نعرف على زواجها تمتم كاينة اكسبريس يا بن عمي. انت تاني على بالك؟ شكون اللي ما على بالوش؟ قال لك ارمي الجاوي على الجمر تتبخر المدينة والبحر. تزوجت في سمانه وراحت. هكذا قالت لي، وصح تزوجت بالتليفون. صح، حتى انا تعرفت على راجلي بالتليفون. بركاي صح. وشنو حنا خذينا وقتنا وتعرفنا على بعضنا مليح مليح. تسمى في وقتنا هذا نقدروا نتزوجوا بالتليفون. La preuve انت وزاهيه. كاين الالوف بحالنا وراكي عايشه الفطنيه الغافلة. العوام راهي تفوت والصغر ما يدومش. على بالك مقبل بك واحد حسبني ام زاهيه. سمحيلي سمحيلي. نزيد نقول لك حتى التليفون ما عنديش، من نهار سرقوه لي حلفت عليه. اما لا راكي حابة تبقاي بايره في دار مواليك، التليفون وحده برك يفريها. بركاي ما تخمي لي انا في عمتك وجداتك وخالتك يسيبوا لك نصيبك. حابة تتزوجي وديري الدار؟ حبه حبه. اما لا اشري portable. Bye حنونه. سمحيلي راجلي راه في ال parking يستنى فيا. راجلي في ال parking نشريه، غير التليفون اللي نشريه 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 نشريه. عندك portable؟ عندي. شوفي عملتي مليح، تهلاي فيه، استحفظي به، راهو خير من بابك وعمتك وخالتك وجداتك.